بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم أعزائي تلاميذ الأولى بكالوريا خيار فرنسي وخيار عربي. في هذه الحصة إن شاء الله سنواصل تصحيح الامتحان الجهوي 2018 لجهة الرباط سلا القنيطرة، وبالضبط التمرين الخامس، بعدما كنا قد قمنا بتصحيح تمرين 1 والتمرين 2 والتمرين 3. وكما تعلمون فلقد تم تعميم المسالك الدولية في بعض الجهات من المملكة، لذلك إن شاء الله سأقدم لكم ترجمة لهذا التمرين باللغة الفرنسية. فالتمرين الخامس من الامتحان هو الذي ترونه أمامكم، فيتضمن سؤالين، لكل سؤال نقطة واحدة. إذن أولا احسب C9 و C4 2. ثانيا تتكون باقة ورد من وردتين بيضاوين و4 وردات حمراء و3 وردات صفراء. نختار عشوائيا وفي آن واحد وردتين من الباقة. ألف، يبين أن عدد الاختيارات الممكنة هو 36. باء، حدد عدد الاختيارات للحصول على وردتين من نفس اللون. فترجمة هذا التمرين باللغة الفرنسية هي كالتالي: La première question, calculer C9 2 et C4 2. La deuxième question, un bouquet est composé de 2 roses blanches, 4 roses rouges et 3 roses jaunes. On choisit au hasard et simultanément 2 roses dans cette bouquet. A. Montrer que le nombre global des choix possibles est 36. B. Déterminer le nombre de choix possibles pour obtenir 2 roses de même couleur. هاد في آن واحد باللغة الفرنسية هي simultanément، هي اللي خصكم تركزوا عليها. إذن قبل الإجابة على السؤال الأول من هذا التمرين لابد إن شاء الله أنني نعطيكم واحد التذكير حول مجموعة من المفاهيم الرياضية اللي ضروري خصكم تكونوا ضابطينها باش تجاوبوا على داك السؤال الأولاني. إذن غابيل، هاد لو غابيل غنقرا عليكم. قال لك هنا بوغ تو طونتيي ناتوغيل ان اي بي، قال لك ليكون ان و بي عددان، لكل ان و بي عددان صحيحان طبيعيان بحيث بي صغر من ان. قال لك هنا اون لدينا سي ان بي، هاد السي ان بي اللي طرحت في الامتحان شهوي شحال كتساوي ا ان بي على هاد بي هادي بي فاكتوريال، هادي كتسمى بي فاكتوريال او باللغه العربيه عاملي بي. وهاد ا ان بي كتسمى لاغونجومون، الترتيبه لي بي عنصر ما بين ان عنصر. اذا هادي كيفاش كتحسب هاد ا ان بي؟ كتحسب بهاد الطريقه هادي. ا ان بي ديما كتبدا بهاد العدد اللي كاين في الاسفل وكتضربو في العدد اللي قبل منه، يعني كتنقص له واحد، وهكذا دواليك. عاوتاني تضرب عاوتاني هاد العدد في العدد اللي قبل منه، وهكذا دواليك تتوصل بي من العوامل وغتحبس. مفهوم؟ انا نشرح لكم من بعد هاد بي من العوامل باش تفهموا. هاد بي فاكتوريال شحال كتساوي؟ هي بي عاوتاني كتبدا من العدد نفسه كتضربو في العدد اللي قبل منه، عاوتاني في العدد اللي قبل من داك العدد، وهكذا دواليك تتوصل لواحد وغتحبس. إذا هنا غتسميات ا ان بي، يعني كتسمى لاغونجومون دو بي إليمون باغمي ان إليمون. داكوغ؟ هادي كتسمى لا بيرميتاسيون بالفرنسي، وباللغة العربية كتسمى تبديلة العدد بي، وهادي كتسمى ترتيبة بي عنصر ما بين ان عنصر. سي ان بي بطبيعة الحال كتسمى لا كومبينيزون، وهي اللي تحطت لكم في الامتحان الجهوي، هي التأليفة. كومبينيزون دو بي إليمون باغمي ان إليمون، هي التأليفة ديال واحد بي عنصر ما بين واحد ان عنصر. إذا هنا لي زيكزومبل، هنا أمثلة. مثلا 10 3 كيفاش غنحسبوها؟ هي 10
في 9 في 8. وغنحبسو. لماذا؟ لأن كتبدا من هذا العدد الأولاني. هادشي اللي كتقول القاعدة، كتبدا من العدد اللي كاين في الأسفل تضربو في العدد اللي قبل منه اللي هو 9 وتضرب عاوتاني 9 في العدد اللي قبل منها وترد البال العوامل اللي عندك. شحال من عامل خصك دير؟ خصك دير 3 ديال العوامل. يعني خصك تبغى 3 ديال الأعداد هنا وغتوقف. إذا هنا 10 في 9 في 8 هي 720. مثال آخر باش تعاودو تفهمو مزيان. 6 2. إذا شحال تساوي؟ هي 6 في 5 هي 3. هنا درنا 6 في 5 ما درناش هنا في 4. لماذا؟ لأن عندكم غير عاملين، حتى عندك هنا جوج. خصك دير غير جوج ديال الأعداد هنا توقف. 6 وتضربها في العدد اللي قبل منها اللي هي 5 وتوقف. كون عندك هنا مثلا 3 غتزيد تكمل، غدير 6 في 5 في 4 وغتوقف. كون كانت هنا 3 إذا هي كتساوي 30. 4 1 هنا كتلاحظ بأن عندكم غير واحد هنا، إذا كتساوي 4 مباشرة. 3 عاملي هذه هي لا بيرميتاسيون. الطريقة ديالها راه ساهلة، كتبدا من العدد نفسه كتبقى تضربو في الأعداد اللي قبل منه وهكذا دواليك تتوصل لواحد. إذا 3 فاكتوريال هي 3 في 2 في 1 هي 6. مثال آخر 5 فاكتوريال هي 5 في 4 في 3 في 2 في 1. إلا حسبتي هادشي غتلقى فيه 120. إذا هنا الآلة حاسبة قضية الغرض إن شاء الله. إذا هنا بار كونفونسيون هنا قال لك اصطلاحا 0 فاكتوريال هي 1. ديما 0 عاملي هي 1. هذه غالبا ما كتخدموش بها نتوما، سبارابين. 1 عاملي هي 1. 1 فاكتوريال تيكالا 1. داكور. إذا هنا سي 5 2. هذا هو الموضوع، هذا هو صلب الموضوع ديال الامتحان الجهوي. كيفاش غتحسب هذه؟ سي 5 2 مثلا هي 5 2 صافي على 2 فاكتوريال. هي القاعدة ديالها. لاحظوا معايا مزيان. دونك هنا هذه هي 5 في 4. هنا عندك غير 2 ديال العوامل. 5 في 4 2 في 1 هي 10. إلا اختزلتيها هي 10. سي 10 5 هي 10 5 على 5 عامل. إذا هي 10 في 9 في 8 في 7 في 6. غتحبس. علاش؟ لأن خصك تكتب 5 ديال الأعداد هنا وتوقف. حتى عندك هنا 5 1 2 3 4 5. هادي حتى لواحد غتحبس حتى لواحد. 5 في 4 في 3 في 2 في 1. هنا إلا اختزلتي هاد الشيء كامل بالآلة الحاسبة ديالك غتلقى 252 أو لا ذهنيا حسب التلميذ دار. ولكن كنصحكم باش تعملوا آلة حاسبة تفاديا للأخطاء. إذا بعد ما شرحنا هاد الخاصيات إن شاء الله غادي نمروا مباشرة للإجابة على السؤال الأول. كالكولي سي 9 2 و سي 4 2. إذا سي 9 2 ببساطة هي A 9 2 على 2 عامل. A 9 2 هي 9 في 8 2 في 1. إذا هي كتساوي 6 و3. حيت عندك هنا 2 غدير 9 في 8 وتوقف. هنا 2 في 1. إذا اختزال 36. سي 4 2 إذا هي A4 2 على 2 عامل. إذا 4 2 هي 4 في 3 دير عاملين. حيت عندك هنا فقط 2. كون كانت هنا مثلا 3 غدير هنا 4 في 3 في 2. كاين هنا دابا كاين غير 2. يعني خصك تكتب غير 2 ديال الأعداد. 4 في 3 على 2 في 1. إذا هي 6. إذا هنا غادي تكون ربحتي 1 بوان. ربحتي واحد نقطة. سوليسيون دو لا كيسيون 2. دابا غنمروا دابا الإجابة على السؤال الثاني. إذا montrer que le nombre global des choix possibles est 36. هذا هو السؤال اللي يطرح. بين أن مجموع الاختيارات الممكنة هي 36. غتجي هنا غنعطيكم واحد لو شيما باش نشرح لكم. إذا هذا هو لو بوكي. هذه هي الباقة ديال الورود فيها وردتين. إذا بيضاوين 2 ديال الوردات بيضين و4 حمرين و3 صفرين. إذا puisque le choix de 2 roses dont le bouquet se fait au hasard et simultanément. إذا بالعربية بما أن اختيار وردتين ما بين هاد الوردات اللي هما 9 مفهوم يتم في آن واحد. ما معنى يتم في آن واحد؟ يعني كتشد 2 ديال الوردات 2 في دقة واحدة في يديك وتهزهم. ماشي غتهز وحدة بوحدة، غتهز مثلا وحدة وتحطها وتعاود عاوتاني تهز عاوتاني وحدة أخرى. لا، غتشدهم بجوجهم مثلا في يديك وتهزهم. إذا هنا ملي كدير هاد القضية هادي ألوغ إذا اش غيكون عندك؟ غتكون عندك تأليفة. غتكون عندك
Alors le nombre global des choix possibles est directement c'est 9 2. إذا مادام أن الاختيار ديال الوردتين كيتم يعني في آن واحد ما بين هاد التسعود، إذا مباشرة العدد ديال الاختيارات الإجمالي باش تختار جوج ديال الوردات ما بين التسعود هو مباشرة هي سي 9 2. وهاد سي 9 2 راه حسبناها، هاد التأليفة هادي راه حسبناها في السابق دابخي لا كيسيون هي كتساوي 36 حسب السؤال واحد 36. يعني أنا التلميذ خصو يكون ذكي باش يربح الوقت ديالو. إذا نمر دابا للسؤال الأخير دو بي. B déterminant le nombre de choix possibles pour obtenir de roses de même couleur. نحسب عدد اختيارات الممكنة لاختيار وردتين من نفس اللون. إذا هنا غادي نتابعو ليكسبليكاسيون، نعطيكم واحد الشرح موضح يعني لهاد السؤال هذا. إذا هذا هو لو بوكي اللي عندكم مفهوم. إذا هنا pour obtenir deux roses de même couleur il suffit de choisir deux roses dans chaque couleur. هنا نشرح لكم بالعربي. من أجل اختيار وردتين من نفس اللون شنو خصنا نديرو فقط؟ يجب اختيار وردتين من كل لون. مثلا نختار وردتين بيضين أو نختار وردتين حمرين أو لا نختارو جوج ديال الوردتين صفرين. صافي هذا هو الشرح ديالها. نعطيكم هنايا الشرح ديالها. دونك اون لي كا سويفون. دونك عندنا هاد الحالات هادو اللي عندنا، يعني تقدر تشد جوج ديال وردتين اللي هما بيضين، تقدر تختار جوج حمرين، وتقدر تختار جوج صفرين. اذا باش تختار جوج بيضين خاصك تهز جوج ما بين جوج اللي هي اذا سي جوج حيت هنا كاين غا جوج. غدير التأليفة ديال عنصرين ما بين عنصرين. هنا باش تهز جوج حمرين اذا اش غدير؟ يعني التأليفة ديال عنصرين ديال جوج ديال الوردتين ما بين هاد الربعة هادو. باش تهز هادو باش تختار جوج صفرين خصك تهزو ما بين ثلاثة. سي ثلاثة جوج. بقى لينا دابا نحسبو هادشي. اذا سي دو هي ا دو على دو فاكتوريال. ا دو هي دو فوا ان على دو فوا ان. اذا كتلاحظوا بان عندكم نفس العدد هي واحد، ودائما ملي تيكون عندكم نفس العدد هنا راه كتساوي واحد. هاد السي هادي دابا انا مرة باش نحسبها لي سي 4 جوج كتساوي 6. هنا التلميذ خصو يكون ذكي حسب السؤال الاول حتى هي راه جاوبنا عليها. سي 4 جوج هي 6 مباشرة. بقى لكم هادي سي 3 جوج هي ا 3 جوج على جوج فاكتوريال هي 3 فوا جوج. هادي راه درنا الطريقة ديالها هي 3 في جوج غتحبس لأن عندك هنا عاملين في جوج على جوج في واحد. تلاحظوا بأن إلا اختزلتي هنا جوج ولا استعملتي آلة حاسبة تلقى 3. ألوغ إذا مجموع الاختيارات هو فقط هي المجموع ديال هادي زائد هادي زائد هادي. إذا ألوغ لو نومبر دي شوا بوسيبل pour obtenir deux roses de même couleur et 1 واحد زائد 6 زائد 3 كتساوي 10. إذا شكرا على انتباهكم، وأتمنى أن تكونوا قد استفدتم كثيرا من هذا التصحيح. وقبل الختام أنصحكم دائما بالاطلاع على هذه المواقع الإلكترونية التي ستجدون روابطها أسفل الفيديو إن شاء الله. وللمزيد من الاستفسارات والتساؤلات المرجو منكم طرحها على هذا البريد الإلكتروني. Je vous remercie pour votre attention. Bon courage.